Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors اليوم أعزائي التلاميذ في هذا الفيديو تاع اليوم راح نكملوا مع سلسلة دروس السنة الثالثة متوسط. جيسبر كو هذا الفيديو بيان سور أعزائي التلاميذ تلقاكم بخير وعلى خير. نتمنى أنه كذلك الفروض نالت إعجابكم. ما تنساوش إذا عندكم أي اقتراحات معليش تقولوهم لي في لي كومنتير هكذا باش نقدر نجاوب على الكمية الهائلة من التعليقات. نشكركم بزاف على التعليقات الجميلة، وإذا راكم جدد في هذه القناة ما تنساوش تابوني وتاكتيفي لا كلوش بور ريسيفوار توت مي فيديو. كما العادة أعزائي التلاميذ راح نقرأ باللغة العربية واللغة الفرنسية. اليوم مع الصفحة 27 و 28. أعزائي التلاميذ ما يخص الصفحة 27 هي مجرد قراءة راح نقراوها. دونك هنايا راح نتحدثوا على ان في ديفير والحدث. واش هو لو في ديفير؟ هو قلنا انه الفي ديفير يختلف على لا بغيف. لو في ديفير يكون فيه لو تيتر، فيه لو شابو. اذا كما راكم تشوفوا أعزائي التلاميذ في الصفحة 27 هذا هو ان في ديفير. دونك هنا نتحدثوا على لو تيتانيك، يعني سفينة تيتانيك، لو بلي غرو نافير دو موند، يعني السفينة الكبرى في العالم. واش صرا لها؟ دونك كيما راكم تشوفوا هنايا هذا لو تيتر اللي يجي موراه الصغير هذا سي لو شابو. اي ابخي راكم تشوفوا يعني النص راه ديتاي، يعني فيه تفاصيل كثيره، هذا على عكس لا بغوف. اذا نرجعوا للنص نتاعنا اليوم راح نتحدثوا على Un jeune lion de mer sent la panique à San Francisco. يعني صغير أسد، أسد البحر يعني صغير. سن بمعنى زرع الخوف في سان فرانسيسكو. راح نقرأ لكم أعزائي التلاميذ. Il y a 2 semaines يعني هو قبل أسبوعين un bébé lion de mer يعني صغير أسد البحر se perdre pour se retrouver sur l'autoroute يعني ضاع ووجد نفسه في l'autoroute يعني الطريق السيار كي لونج يعني الذي يربط بين لا باي دو سان فرانسيسكو يعني بين خليج سان فرانسيسكو. بوسون دي كري دو تيتريس يعني هذا الأسد البحر الصغير يعني بدأ يصرخ. دو تيتريس يعني دي كري بمعنى صراخ، دو تيتريس بمعنى الاستغاثة. لانيمال ا اريتي لو ترافيك يعني هذا الحيوان الصغير اوقف لو ترافيك دونس بمعنى حركة المرور اللي كانت يعني ثقيلة. en se tenant dans plein milieu des voies يعني كان في منتصف الطريق. un officier de police بمعنى ضابط شرطة est intervenu يعني جاء أو تدخل et attrapé هذاك وأمسك يعني هذا الأسد البحر الصغير sans difficulté يعني بدون صعوبة. هذا لو بيبي pour le ماذا واش يدير له pour le mettre dans sa voiture يعني باش يديره في لا فواتور تاعو très actif يعني بنشاط. واش دار هذا لو جان بيبي؟ هذا لو جان ليون يعني الأسد الصغير دو مير سي enfui بمعنى هرب دو فيكول من السيارة pour se cacher باش يختبئ en dessous يعني في الأسفل أو في خلف السيارة. ce qui a obligé les sauveurs مما أرغم المنقذين à parlementer بمعنى لتهدئته وتطمئنته avec lui يعني والتكلم معه pour la rassurer bien le rassurer معناتها بمعنى للتشاور معه. ce lion de mer هذا أسد البحر baptisé fruitoval بمعنى أطلق عليه الاسم لأنه من المنطقة اللي جا منها a été conduite يعني ساقة يعني داوه أو سنتر دي ماميفير إلى مركز الثدييات البحرية مغا أو سوساليتو بمعنى في هذه المنطقة سوساليتو. إذا والآن أعزائي التلاميذ مع لا كومبريهنسيون دو ليكريت والسؤال رقم 1. ألوغ قلنا دو كيل إيفينمون ساجيتيل يعني واش هو الحدث اللي رانا نتحدثوا عليه في النص. إذا الحدث اللي رانا نتحدثوا عليه في النص هو صغير أسد البحر ضائع في وسط الطريق. دونك نقولوا ان بيبي دو مير بيردو سو روتروف يعني وجد نفسه en plein milieu في وسط الطريق يعني في لوتوغوت يعني الطريق السيار. السؤال رقم 2 يقول او اي كان اتي لو ليو يعني اين ومتى كانت صارت هذه الحادثه. اذا او قلنا المكان في سان فرانسيسكو، اما الزمن هنا اعزائي التلاميذ اذا تطلعتوا قالوا لنا اليا 2 سمان يعني قبل اسبوعين، ما عطاوناش لا دات اكزاكت. اذا واش نقولوا بلي اوكان انديس يعني هنالك لا يوجد هنالك اي اثر لي بريسيز ننديك لو مومون دو سيت انسيدون يعني ما كانش تاريخ يحدد لنا تاريخ هذه الحادثه. Question numéro 3. Pourquoi, alors pourquoi l'officier de police est-il intervenu يعني لماذا ضابط الشرطة تدخل؟ إذا قلنا l'officier de police est intervenu car l'animal installé au milieu des voies يعني هذا الحيوان إذا أو عفوا ضابط الشرطة تدخل باسكو هذا الحيوان وقف في وسط الطريق أين كانت هنالك حركة مرور مزدحمة. donc il a perturbé la circulation des véhicules بمعنى يعني أحدث هلع في وسط السيارات. هذا فيما يخص كيستيون نيميرو 3. نمر الآن للسؤال رقم 4. قال لنا كومون سي تيرميني لافونتور دو سو جان ليون دو مير يعني كيفاش انتهت المغامرة تاع الأسد الصغير يعني أسد البحر الصغير. دونك كيفاش راح نقولوا دونك
le policier l'a attrapé يعني رجل الشرطة أمسك به et mis dans sa voiture ووضعه في السيارة mais l'animal لكن الحيوان هذا واش دار s'est enfui بمعنى هرب donc une fois rassuré et calme بمعنى في الوقت اللي هذا الحيوان يعني اطمأن وهدأ donc Fruistval بمعنى a été conduite يعني داوه لي centre des mammifères de Sausalito بمعنى داوه إلى مركز الثدييات البحرية. هذا فيما يخص كيستيون نيميرو 4. نمر الآن أعزائي التلاميذ للكيستيون alors كيستيون نيميرو 5 قالوا لنا relève de mots appartient au champ lexical de l'animal يعني راح نخرجوا كلمتين تنتمي إلى حقل الدلالي لكلمة animal. عندنا ليون دو مير وعندنا ماميفير ماران يعني أسد البحر وثدييات بحرية. كيستيون نيميرو 6 السؤال رقم 6 يقول retrouve dans le texte l'expression signifiant des appels de secours يعني راح نحوسوا من النص العبارة التي لها نفس المعنى نتاع les appels de secours أو طلب النجدة أو الاتصال بالنجدة. إذا الجملة اللي تساعدها في النص أو اللي توالمها في النص هي des cris de détresse صرخات الاستغاثة. نمر للسؤال رقم 7 قال لنا à quel temps sont conjugués les verbes de ce texte يعني واش هو الزمن اللي راه مصرف فيه في الافعال هذه الحديثه. اذا بما انه حنا رانا دارسين لو باسي كومبوزي اذا الاحداث هذه راهي او افعال تاع هذا الحدث راهم مصرفين في الباسي كومبوزي. قالوا لنا جوستيفيي طون امبلوا يعني علاش راهم مصرفين في الباسي كومبوزي. قلنا لان الاحداث هذه سونتي باسي اي اشوي لان الاحداث صارت في الماضي وانتهت. هذا فيما يخص كيستيون نيميرو 7. نمر الان للسؤال رقم 8 واش قالوا لنا réécrire la phrase suivante au pluriel يعني الجملة الآتية راح نكتبوها في الجمع. قالنا un officier de police est intervenu et a attrapé sans difficulté le bébé pour le mettre dans sa voiture. إذا هنا واش راح نقولوا donc des officiers donc un تولينا دي officier راح نزيدوها الاس دو بوليس تبقى كيما راهي دونك اي تولينا سون انترفوني راح نزيدوها الاس علاش لانه هذا الفعل راه مصرف في الباسي كومبوزي ونديروا له الان بارتيسيباسي اس لانه دي بوليس داكور. وقلنا مع لوكسيليير اتر نصرفوه كذلك مع نصرفوا يعني نديروا لاكورد اي on attrapé a تولينا on attrapé تبقى كيما هي لانه قلنا في الباسي كومبوزي كي يكون مصرف مع لوكسيليير avoir ما نديروش لاكورد sans difficulté le bébé pour le mettre dans هنا sa voiture لانه الاوفيسي هذا واحد نقولوا sa voiture لكن بزاف نقولوا leur voiture. هذا فيما يخص كيستيون نيميرو 8. نمر الان للسؤال رقم alors كيستيون نيميرو 9 واش قالوا لنا كوش لا بون ريبونس راح نحوط على الاجابه الصحيحه. سيت بغاف رابورت يعني هذه الحادثه او على واش تتكلم هل ان اكسيدون حادث مرور هل ان كاتاستروف ناتورال كارثه طبيعيه هل ان في انسوليت بمعنى حدث غريب ولا ان في بالجريمه. اذا اكيد الاجابه راح تكون ان في انسوليت ان في انسوليت. نمر الان للوضعيه الادماجيه واش تقولنا tu as été témoin d'un événement inhabituel survenu récemment يعني انت كنت شاهد على حدث صرا غير عادي في مرحله معينه. قالنا غابورت ليسونسيال دو سيت ايفينمون راح تحكي لنا على المهم فقط في هذه الحادثه الغريبه اون كيلكو فراز في بعض السطور. واش قال لنا ديروا تا برودكسيون دوا ريبوندي او كيستيون ايسونسيال دو لا برايف يعني في الفقره اللي راح تكتبها راح تجاوبنا على الاسئله كي وكوا و اي كان اي كومون. لازم نستخدموا كذلك لو باسي كومبوزي اي ما ننساوش نستخدموا لاكورد دو بارتيسيباسي. اكيد راح نخليكم الان بعد قليل الموضوعيه الادماجيه. Alors الوضعية الإدماجية اللي اخترتها لكم هي لا سين سي برودويت دون ان مترو دو نيس يعني الحادثة هذه اللي صرات في مترو تاع نيس. هذه نيس هي منطقة أو مدينة في فرنسا في جنوب فرنسا en France le 23 janvier 2015. Un homme s'est mis derrière une retraitée يعني رجل كان وراء إنسانة مرأة كبيرة متقاعدة et a tenté de lui voler son portefeuille وأراد سرقة ماذا البورتفوي تاعها يعني المحفظة تاعها. mais une femme qui marchait avec ses deux enfants يعني لكن امرأة كانت تمشي مع ابنيها لون امبيشي يعني منعته من ذلك. لو فولور واش دار لو فولور ا كراشي سور لا فام يعني بصق على المرأة puis lui a donné des coups de pied بمعنى ضربها برجليه à l'estomac. اذا هذا فيما يخص لا برودكسيون اكريت. دونك وصلنا الاعزائي التلاميذ لنهايه هذا الفيديو. نتمنى هذا الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير. اذا راكم جدد في القناه ما تنساوش تابونيو وتاكتيفي لا كلوش بور ريسيفوار توت مي فيديو. دونك ما تنساوش تبارطاجوا مع زملائكم حتى الفائده تاعهم على الجميع. على الجميع اقول الى اللقاء في الفيديو القادم.